وحات الله كتاب الله بنحبك يا وطن. أزول مرحبا. كنا موجودين في مقر قيادتنا وتفاجأنا بهجوم على الساعة 9:10 صباحا. هذا الكلام قاله عبد الفتاح البرهان قائد الجيش السوداني في الوقت اللي عرفت السودان فيه اشتباكات عنيفة من نهار السبت 15 أبريل سنة 2023 بين الجيش السوداني بقيادة الفريق عبد الفتاح البرهان وقوات الدعم السريع اللي كتقودها ميليشيا شبه عسكرية تابعة للحليف ديالو السابق محمد حمدان دقلو الملقب بحميدتي. وهناك مخاوف بتفاقم النزاع بين الجيش والميليشيا شبه عسكرية اللي من الممكن أنه يؤدي بالتأكيد إلى اندلاع صراع واسع النطاق في الوقت اللي كتعاني فيه البلاد من انهيار اقتصادي وتصاعد العنف القبلي. وتزامن هذا الشيء مع تصاعد التوتر بين الجيش وقوات الدعم السريع بشأن دمج هذه القوات في الجيش، وهو الشيء اللي أدى إلى تأجيل توقيع الاتفاق اللي دعمته بعض